انا طويري فاز على الطيار، عقلي معاه يما صاير اشي على العصافر زين ومسرار، بطويري مشي ونصبر. انا نقول وقيلا توحشتي العراس. ايه والله غير صح، خصونا ان شاء الله تعاود تولي كي زمان. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نولو كي زمان. إيه. عبالك فكرتيني في حورية جارتنا كي خرجت تلاقيت بها، والله غير يا يما حتى حشمت، على بالك وجهي طاب خلاص ما كاش كاع وكيفاش نوري وجهي قدامها. وليدها شحال دوكا الحق عام ملي تزوج الحق وانت مازال ما هنيتيلهاش. وعلاش انا واش جابت لي في حسن؟ ها؟ لا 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 لا، c'est le geste qui compte. الزواليه مسكينه هذاك واش قدرت عليه، دوكا تضيت عندي فيها. غدوه ان شاء الله نروح لل marché ونشري لها الكيسان. تشري لها كيسان؟ علاش سمعتي وليدها حيدير حجامة؟ كيفاش بنت اميره l'avocate جبت لها cadeau الله الله عليها وهي مزواليه تجيب لها كيسان؟ شوفي التيتي لي بالهضره ونسيت l'émission تاعي، روحي كملي انا نروح للصالون نشوف. دبري راسك، شوفي ما كاين تروحي حتى للصالون parce que شوفي دوكا يا اخي تكنولوجي ومع رايلان دوك تشوفيها في يوتيوب sur place.